اوكي. مم. انت بتعملي ايه هنا؟ ايه اللي هنا ده؟ لو سمحت ينفع اخشي؟ ايه ده؟ بسبوسة. بسبوسة، بتعملي ايه هنا؟ انا الحارسة بتاعتها. انت الحارسة بتاعتها؟ طب هي يعني بتعمل ايه هنا؟ حاطه لها لعبتها اللي بتحبها. حط لها لعبتها؟ مم. يعني بتقفلي عليها، بتتكلمش يعني؟ لا، طب اقفلي كده. لازم نستأذنوا منها عشان نفتحوا. لازم ايه؟ نعملوا كده ونشوفوا لو حطيت ايدها هنا يعني نفتح. افتحوا. طب افتح، استأذني كده، ممكن نفتحه؟ ينفع افتح؟ ده ايه ده؟ اسمه ايه ده؟ ده باص يطير ده ولا اسمه ايه ده؟ ولا اسمه ايه بتاع ده؟ لا، سبايدر مان. ده سبايدر مان. خد يا ملك سبايدر مان بتاعك يا بسبس اهو. وده سلاحف النينجا. مم. ده اللي اسمه جون ترافورتا ولا اسمه ايه ده يا يوسف؟ رافاييلو. ده رافائيلو. رافاييلو. ومايكل انجلو وميخائيل وكلام من ده، صح؟ رافائيل مين؟ ليوناردو دوناتيلو، مايكل انجلو، رافاييلو مايكل انجلو. تمام تمام. دي احلى قطة احنا جبناها في حياتنا. بجد؟ والله. طيب يلا قولي لها تصبح على خير. الملكة بتاعتنا. انت الملكه بتاعتنا، انت ويوسف وبسبوس طبعا حبيبه البيت كله. أول الملكة أنا تاني طب الملكة. الناس اللي بيدعمونا من بره مصر ومن مصر ومن الدول العربيه تقولي لهم ايه؟ اللهم شكرا جدا ليهم يعني. شكرا يا روحي. السلام عليكم، كل سنه وانتم طيبين.